يا لطيف يا لطيف. شوف يا عدنان بيك خير، شو صاير؟ شو في قلي؟ ماجد دير بالك يا ماجد، ربيع لحقك بسيارته، دير بالك. شفته يا بيك. وشو كان بده منك ابو مالك؟ قال جايب لي مصاري بده يعطيني اياهم مشان سكت فيهم استاذ جمال. وانت اخذت المصاري؟ لا طبعا ما اخذت منه شيء. دير بالك منه هذا الواطي، واوعك يعرف لوين رايح انت. اكيد يا بيك اكيد. ساوي لك فنجان قهوة؟